وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل. العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. سورة محمد. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. سورة محمد. فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. والله تعالى أعلم.